መንግስት ኤርትራ ብልዕሊ ህዝቢ ትግራይ ጽልእ የብሉን እዚ እንነግረሉ እዋን ድማ ሕጂ ሓበሬታ ኣለና አብይ አህመድ ንባጫ ደበሌ ንዲና ሙፍትን አው ፖለቲካው ሕምስምስ ኢትዮጵያ ናብ ኤርትራ ከተልግቦ ምፍታን ልክዕ ክንዲ ቁጥር ህዝባ በሚሊዮናት ዝቁጸር ሽግራት ፖለቲካ ዘለዎ ሃገር ሰላማ ተዘሪጉ ሰባት ካብ ሓደ ክልል ናብቲ ካልእ ክልል ክንቀሳቀሱ ዘይክእሉላ ሃገር ካብ ግዜ ናብ ግዜ ሸታሕታሕ ትብል ዘላ ሃገር ውድቀታ ከም ናይ ኤርትራ ዝኣመሰለ ሓያል መንግስቲ ምትእትታው ዘድልየውን ኣይኮነን ባዕሉ መንግስት ፕሮስፔሪቲ ናሓድሕዱ ዝጋጮ መደረታት እናስምዐ ንህዝቢ ኢትዮጵያ ለሻቢልዎን ከሎ አርቲፊሻል ዝናብ ነዝንባለና ነዳድ ውጪና ድሮን ሰሪሕና ምዕባለ ቁጠባና ንዓለም አገሪሙ እናበለ ንህዝቢ ኢትዮጵያ ከም ህፃን እንዳተጻወተሉ ንውድቀት ፖለቲካ ኢትዮጵያ ናይ ኤርትራ ምትእትታው እንታይ የድልዮ ቲሞቴዎስ በቀደሙ ፖለቲካ ኢትዮጵያን ፖለቲካ ኤርትራን መሰረቱ ኮነን በይኒ ናትና ባዕልና እንመርሖ ኸውን ከሎ ናይ ኢትዮጵያ ግን ኢትዮጵያው መንግስት መሪሕዎ ይፈልጥኒ ከም ዝግበሩ ብዝብሉ ካልኦት ሓይልታት ዝዝወር ፖለቲካው ጉዕዞ ዘለዋ ኢትዮጵያ ጸገም ኣለኒ ትብል እንተኾንካ ቲሞቴዎስ ምስቶም ብጋህዲ ዝእዙኻ ዘለዉ ከም ኢማራት ዝኣመሰሉ ሓይልታት ኢኻ ትዛረብ ኣብዚ እግሪ መገድና መእረምታውን ክትከውን ኣብዚ ሓለፈ ቪድዮና ናይዚ ጋኔን ናይ ኢማራት ኢልና ዘውፃእናያ ስእሊ ናቱ ከም ዘይኮነት በዚኣ ክትእረም ንምሕፀን እንተቲ ኤርትራ ካብ ቁጠባ ኢትዮጵያ ክትምንዚዓት ትደሊ ዘስምዕ ቃላት ቲሞቴዎስ መስሓቅ ጥራይልካ ክሕለፍ ዝግቦይ ካብ ለማኒት ሃገር እንታይ ክትምንዝዕ ትኽእል ትማሊ ቀዳማይ ሚኒስተርካ ኣብ ወደብ ዓሰብ ክንተኽሎ ዝሓሰብና ለሚና ዘምፃእናዮ ክሬንን ጀነሬተርን መንግስቲ ኤርትራ ይደልዮን ኢሉ መሊስዎ ዶ ይበለካን መንግስቲ ኤርትራ ኣይኮነን ዶ ተሓቢኡ ቁጠባ ኢትዮጵያ ክምንዝዕ ነቲ ብግህዶ ዝተዋህቦውን ጽዒረ ዘየምጻእኮ የድልየንን ኢሉ ዝመልስ ብደረጃ ዓለም ዝተመስከረሉ ኣብ ርእሰ ምርኮሳ ዝኣምን መንግስቲ ከምቲ ህፃን በሻሻ ባይቶ ሃገሩ ንነፍስ ወከፍ ጸገም ኢትዮጵያ ናብ ሻዕብያ ክጸጉዖ ዝፈተነ ቲሞቴዎስ ውን ከምኡ ክገብር ዝፍትን ጠንቂ ድኽነት ኢትዮጵያ ባዕሉ መንግስቲ ኢትዮጵያ እዩ ቲሞቴዎስ ይቕጽል Another problem is the tendency of the Eritrean leadership to present itself as an instrument for all forces having hostile intentions against Ethiopia. مريحنت منግስቲ ኤርትራ ነቶም አንጻር ኢትዮጵያ ተጻባ ዕላማታት ዘለዎም ኩሎም ኃይልታት መሳርሒ ክኸውን ናይ ምድላይ ዝምባለ እዩ እዚ ናይ መንግስቲ ኤርትራ መሳርሒ ናይዞም ኃይልታት ናይ ምዃንን ምዕባለ ኢትዮጵያ ናይ ምዕንቃጽን ዝምባለ በሓባር ብሰላም ንናይ ምንባር ተኽእሎ ጸጋሚ ይገብሮ ይቕጽል ቲሞቴዎስ أنا ناي مريحنت prosperity تحساسب أزين دي زسحقني بتحد وغن نيرترا خنا آسو من إسي زي بالله قطبا زي بالله وحد زهزبا عقما تحيوتي بلوا بتحد وغن دما أمولو إثيوبيا نزلو تقاوم تحيلتات تقول لسهم كم زلا زاربو أبزربانا تيموتيوس تستوعلنا أنصار إثيوبيا تتابع علاماتات نزلوهم كلهم حيلتات يزبل كلهم حيلتات أنصار منجست prosperity زنقاسقاسو حيلتات كاب سمين كساب دبوب كاب معراب كساب مبرق أشحاتي نفس وكف مريت إثيوبيا برد زعات أتقاوم اللو نزغل حيلي إيرترا تحجزو إلكا مقعر مستيني إيرترا نمن أأس قبرها قنا أي قراج أو كومندو تيموتيوس إقرخا ماي عليكا حسبا تزاربا نتوم بايتها غوركم سدحان بوحدو أبقد من دبلوماسياتات كمزا عينت بتك زرباغن أستوعلولو أوشتي إثيوبيا يخون أوز أبزلو إثيوبيا وان زقبر تقاومون قالسن شقرات منجست بروسبيريتيز فتوروي أزوشتاو شقرات زدما بتبعات تقبيل كاوت فتحو مفتان ترايوت مقدي حجون أبزقو دايزي إيد كان أب إيرترات تووت أو تقولو زغوني يخون مسرة لبالكان تيموتيوس Another factor we should take into account is what we can call the Isaias doctrine. اتقال أبقمت كنأت وزلنا دكتورين إسياس كنبلون نخيليو يغتسل تيموتيوس دكتورين ويسرة أمنة إسياس أبتحف السفر وينتصورن بروهنا يكونن بتبغى تسألن لعل 3 عامات أبتكبار زو عالقن ردو خينلو إذا دكتورين زنا إيرترا هجرا وقد سألنا تاب زي وحسنت مبتتانن زي رقعات إثيوبيا زمسراتي وزبل قمت زحزي إذا دكتورين زي نا إيرترا وحسنت بزي وحسنت إثيوبيا يرقعات زبليو يغتسل تيموتيوس
أبزيا جدًا سحق تدلينا كم زعينة صلولا تحساسبات سميعون يفلتن سلازغونه إرترا أبلاونت إثيوبيا زغبرت أبركتو بعلو ود بشاشا إرترا أنت زيت هلون تايم ورد الناخبل سمعوه የኤርትራ ህዝብና መንግስት የሁል ጊዜም የኢትዮጵያ ውለታ ነው ማንንም አክቲቪስት ነኝ ብሎ በተናገረው እንትን የሚበላሽ ጉዳይ አይደለም በጣም ነው የምናመሰግነው የኤርትራ ህዝብና መንግስት ስላደረገው ነገር إرترا فحبتنا إثيوبيا تدلنيرا أنت تخون كابتود بشاشا إرترا وتيات الناس بلو الجزين العلي زتعم جزين برن انتقونا من قصتي إرترا كينو إثيوبيا ون بمحساب نحبارا ولا والزوباز السرح سلازغونا أمدحان إثيوبيا إجامو زبركتايو بزعات إثيوبيا ويان إليت نزقو دايز مسكرهم اليوم نايز خوني يكون أكال مسكرنت كيدا لنا جن شعبيان إثيوبيا خبتاتنا انت زدلي انتاي مع قوتو الكامس تحتت اتملسي فلوتي كم قداد غولفو زرزيرو كوعشو مقبرة انت هنا الزوبازي كم نايدق قمت اتتاو ناتا وينو وشتاو حد النتزلون هاقرات بزمسرتو اخيدانيو كما عبلن سلام كركبن الزبل صنوع متكال زلو شعبيا بوزو حواقا خفيلو الليو حججن بزحات أكلات ناس قداي صبو غيرو مردو وسلازلو مس إرترا أبتصم دعات يمالو منقست إرترا ناي سلام حيل مخانو علم كم زفلته بعلو ود بشاشا خمز مسكورو مذكار كدلي كايو ودي دمت إيوس تفضل فيديو كويتاخا حق المزراب منقست إرترا ناي سلام حيل مخانو إثيوبيا راح زي كونت علم فلتو يزلو أبزخون عالم تخيركا منقص إيرتران سلام يسرح لمعتي يسرح زبل أمنتي يزل صندو سالاسا أواشنغتن قد ياخذو علقا كتلنا هذا سعوداوي أما كلاي مبراك كابزلو عبيت معكنات زينا حنتب زخونت العربية قريبو بزعبا إيرترا هاقري كابزولو نمفانو يتقابزو ليدك حاو بوي كانت مغامرة ولكن بالنسبة لي كانت مغامرة مأمونة ومدروسة فقط يعني ما في إنترنت ولكن البلد من ناحية الأمان آمن جدا زعبا إيرترا زبال كل الناس معكو حلافنا توسيدي خيده حكي أخو الإنترنت يلن قناب زخونة زي ترخبو سلام أمان زلوها هاقريا إيرترا أبدليت كاسعات ولا بلاي تختن كاساقس تخل مني خازب لك يلن نبرتك موبايل كادربي خازل علو يلن مخنياتو سرك اسلا زي اللي اتهزبي طعمي وبلالو يا أخ نزا سلاماويت هاقري آمن امشي في ليل ولا في نهار ضع جوالك محفظتك يظل 3 أيام في مكان وما حد يلمسه فبالتالي البلد آمن الناس طيبين في أريتريا كبرت عملنا عربتها يحو أو بوليتيكا وحمسمس إثيوبيا ناب إيرترا ختل قبوم فتان لك عند قطر هزبا بمليونات زغصر شجرات بوليتيكا زلوا هاجر سلامات زريقو سبات كاب حدا خلل نافت خالق كلل كنقساقسو زي يقولوا لا هاجر كاب غزي ناب غزي شتا حتى بالزل هاجر نود قتا خمنا إيرترا زامسل حيال منغستي متتتاو زدليون ايكونن بعلو منقست بروسبريتنا حد حدو زقاجو مدرتات الناس معه نزبي إثيوبيا للشابيلون كله ارتفشال زناب نزل نبالنا ندادو تينا درون سريحنا معبالو قطبانا عالما قرمونا بله نزبي إثيوبيا خمهسان داتت ساوتلو نودكت بوليتيكا إثيوبيا نا إيرترا متتتاو انتا يدليو تيموثيوس بغدمو بوليتيكا إثيوبيان بوليتيكا إيرتران مسرتو كونن بيني ناتنا بعلنا نمرح خون كله نا إثيوبيا جن إثيوبيا ومنقست مريح هو يفلتني ها كم زقبورو بزبلو كالو تحيلتات زور بوليتيكا وقعزو يزلوا إثيوبيا سقم علني تبل انتهون كاتيموثيوس مستن بقاعد الزخا زلو كم إمارات زعمسلو حيلتاتي خات زارب أبز اقر مقدنا ما ارمتاون كتكون أبز حالف فيديونا نايزي غانين ناي إماراتي النازوت عنا يا سئلي ناتو خمزي كونت بزي أخت ارم نمحسن انت تي إيرترا خب قطبا إثيوبيا خت من زيعات تدلي إذا سمع قالك تيموثيوس مسحق طرايل كاخ حلف زقبوي كاب لماني تهاجر انت يكت من زع تخل
تمال قداماي مينستركا أود بعسب كنت خلوز حسبنا لمينا زمتانا يوكرين جنريترن منقست إيرتراي ديليون يلو مليسو ودي ملكان منقست إيرترا أيكون أنه تحابي قطبا إثيوبيا خمنزع نتي بقهدوز توهبون تيرا زيمتاكو يدلين يلو زملس بدرجة عالم تمسكرلو أبرئ سمر قوسازا أمن منقستيو كمتي هسام بشاشا بايتو هاقورو لنفسو وكفت سقم إثيوبيا ناب شعبي آخد سقوع زفتنة تيمتي يوصون كومو يخقبر زفتن تنك دخلنات إثيوبيا بعلو منقستي إثيوبيا يو منقستي ارتراب العلز بتقراي تسل إيولون ازي ان نقرأ الأوان دم حجيو كسمع النابز خلو الأوان تمال بناي دمصتات معفاندي بناي بروباغاندي ستاتات حيلديو بزي كا دمصتات تسلئي دمص حليوت يسمع عينبرن بلعت وداق حليت حزب تግራይ كمسلو قسل حزب تግራይ صحايا وقعم دموز يخفلولو نيروم لو مغنا كوم يلن اي كلون دم